مرحبا أصدقائي، دائما في إطار الموديول ديال Introduction à l'économie semestre 1. اليوم غنشوفو لي غران كورون دو لا بونسي ايكونوميك كمدخل للتيارات الفكرية الكبرى ديال الفكر الاقتصادي. Nous pouvons trouver les traces des premières idées économiques au sein de la pensée des philosophes grecs Aristote et Platon. Donc هنا تلقاو أول الأفكار الاقتصادية في الفكر الفلسفي اليوناني ديال أرسطو وأفلاطون. دونك هادو هما أول وحدين كانوا كيدويو أفكار، يعني أفكار في الفكر الفلسفي ديالهم. يعني ما كناش كنهضروا على أفكار اقتصادية محضة، ولكن كنهضروا على الفلسفة على de même chez les penseurs arabo-musulmans Ibn Khaldun et المقريزي qui avaient pu produire des idées économiques intéressantes. دونك ايضا ما نساوش العرب والمسلمون بحال ابن خلدون اللي هو الكاتب ديال مقدمة ابن خلدون اللي معروفة في علم الاجتماع، هو مؤسس علم الاجتماع واللي كيدوي واللي مجموعة من الافكار استنبطوها منه المفكرين الغرب. بزاف ديال النظريات الاقتصادية اللي غيجيو من بعد غادي يستمدوها من ابن خلدون والمقريزي ايضا، اللي عطاونا افكار اقتصادية مهمة جدا ما نحيدوهمش من بالكم. Toutefois, à la fois pour les philosophes grecs que pour les penseurs musulmans, les idées économiques étaient mélangées à des idées politiques, sociologiques et philosophiques. Donc هنا هذيك بالنسبة للفلاسفة اليونانيون ولا المفكرين المسلمون، الأفكار الاقتصادية كانت مخلطة بشوية الأفكار السياسية وعلم الاجتماع الفلسفية. يعني ما كانش هذيك الافكار الاقتصاديه فريده من نوعها واضحه ومستقله بذاتها. دونك كانت كتكون مجموعه من الافكار اللي داخلين فيها مجموعه من الامور سياسيه اجتماعيه فلسفيه. Donc or ce n'est qu'à partir du 6e siècle que va apparaître en Europe occidentale une première pensée économique élaborée indépendamment des autres disciplines. Donc حتى منذ يعني القرن 16 عاد باش بانت في أوروبا الغربية واحد الفكرة اقتصادية اللي هي مدروسة ومضبوطة ومستقلة على التخصصات الأخرى. يعني بان واحد الفكر اقتصادي مستقل على كل ما هو سياسي واجتماعي وفلسفي. Donc, à partir de là, la pensée économique va évoluer selon les 4 phases suivantes. Donc, من هنا الفكر الاقتصادي غادي يتطور عبر 4 المراحل، وهاد 4 المراحل هما مراحل أساسية في تاريخ الفكر الاقتصادي خاصكم تعرفوهم. دونك هاد لي فاز في ليستوار دو لا بونسي ايكونوميك خصكم تكونوا ضابطينهم مزيان. لا بروميير فاز المرحله الاولى كانوا فيها ليكونومي بوليتيك بري كلاسيك. ليكونومي بوليتيك بري كلاسيك دونك الاقتصاد السياسي اللي هو بري كلاسيك، يعني قبل ما يجيو هذوك الاقتصاديون الكلاسيكيون بحال ادم سميث، بحال دافيد ريكاردو، بحال روبرت مالثوس، توماس روبرت مالثوس، جون باتشيست سي. دونك هادو هما لي كلاسيك غنشوفوهم مزيان، ولكن كانوا شي وحدين قبل من لي بونسور كلاسيك بحال جون بودان، كولبير، فرانسوا كيني، أنطوان دو مون كريتيان. هادو كلهم تعتبروا في المرحله ديال البري كلاسيك. وكانوا هاد البري كلاسيك كانوا فيها جوج ديال لي كورون ديال التيارات الفكريه الاساسيه. كانوا لي ميركونتيليست يعني الميركونتيليين، وكانوا لي فيزيوقراط الفيزيوقراطيين. هادو هما الاساسيين في هاد لا بونسي وفي ليكونومي بوليتيك بري كلاسيك. ابري من بعد هاد المرحله غادا تجي المرحله الثانيه اللي هي لا بونسي كلاسيك. لا بونسي كلاسيك غنشوفوا فيها بزاف ديال المسائل بحال لا تيوري دو فالور، بحال لا ريشيس دي ناسيون، بحال بزاف الامور التفكير الاقتصادي الكلاسيكي. من بعد عندنا لا troisième phase اللي هي لا بونسي نيو كلاسيك. لا بونسي نيو كلاسيك
هو التفكير النيو كلاسيكي، يعني الكلاسيكيون الجدد، يعني لي نيو كلاسيك اللي غيستخدموا لي ماتيماتيك، اللي غيكونوا الناس اللي هما كونتيتاتيفيست، غيكونوا اللي هما مارجيناليست. دونك الفكر اللي هو نيو كلاسيك. المرحله الاخيره هو لو كورون كينيزيان. لو كورون كينيزيان هو تيار فكري ديال كينز. شكون كينز؟ هو واحد العالم والمفكر اقتصادي سميتو جون ماينار كينز، وهو اللي غادي يلقى حل للأزمة اللي وقعات في أمريكا في 1929 واللي أثرت على العالم. هاد الأزمة هادي جا جون ماينار كينز اللي غيبدل الأفكار اللي جاو بها هادو اللي قبل منه، وغادي يقول بأننا خصنا ندخلو في ليكونومي، خصنا نزيدو في لا دوموند، خاص الدولة انفيستيغ اكسيتيرا. عنده بزاف ديال الأفكار، عنده في جميع المجالات، في ليكونومي مونيتير، في لا ماكرو ايكونومي اكسيتيرا. دونك هادو هما 4 ديال المراحل الأساسية اللي غادي يدوز منها تاريخ الفكر الاقتصادي. دونك اول سيكسيون غنبداو بها، غادي نشوفو ليكونومي بوليتيك بري كلاسيك. ليكونومي بوليتيك بري كلاسيك، وغادي نشوفو في ليكونومي بوليتيك بري كلاسيك كاين عندنا اول مدرسة او اول تيار فكري اللي هما لي ميركانتيليست. لي ميركانتيليست. Donc le courant mercantiliste est généralement considéré comme le premier courant économique de l'histoire. Donc التيار الفكري اللي هو mercantiliste فهو يعتبر بشكل عام هو أول تيار اقتصادي في التاريخ. Donc il s'agit de la première réflexion économique indépendante des autres domaines philosophiques بوليتيك ومورال. دونك هو اول تفكير اقتصادي، اول فكر اقتصادي مستقل على التخصصات الاخرى الفلسفيه والسياسيه والاخلاقيه. دونك هذا كان هو اول فكر اقتصادي خالص ومستقل على هذه التخصصات. Il est né dans un contexte historique particulier caractérisé par la découverte du Nouveau Monde, l'Amérique en 1492 et l'arrivée massive vers l'Europe de quantités importantes de métaux précieux, l'or et l'argent. إذن هذا التيار الفكر الاقتصادي لي ميركونتيليست خلق في واحد السياق تاريخي خاص اللي كيطبعوا الاكتشاف ديال العالم الجديد، أمريكا اللاتينية والقارة الأمريكية، في سنة 1492 من طرف كريستوف كولومب. من اكتشفوا أمريكا بدا كيجينا من أمريكا واحد الكميات كبيرة ديال لي ميتو بريسيو أو المعادن الثمينة والمعادن النفيسة بحال الذهب والفضة. يعني هذوك لي كونديستادور ملي مشاو تما لقاو الذهب ولقاو الفضة وهجموا على هذوك الناس لي زوتوكتون السكان الاصليين ونهبوهم وخداو ليهم الذهب والفضة. هذوك الناس ما كانوش كيهتموا بالذهب والفضة، كان كيهمهم غير الماء القطيع والماشية، وبالتالي كان بسهولة انهم ما كيحاربوش من اجل الذهب والفضة. وهاد الغزاة مشاو خداو الذهب والفضة وجابوه لأوروبا. Donc, les principaux auteurs mercantilistes sont Antoine de Montchrétien, qui a publié en 1615 un livre intitulé Traité d'économie politique, Jean Boudin, Colbert, etc. Donc, هذا التيار الفكري ديال لي ميركانتيليست أهم الكتاب لي ميركانتيليستيين هما أنطوان دو مونكريتيان اللي كتب لنا واحد الكتاب سنة 1615 بعنوان تريتي ديكونومي بوليتيك. ابري غيجي جون باتيست سي تا هو غيكتب واحد الكتاب بحال هذا بحال نفس العنوان. جون بودان غنشوفوه في لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني في اس 3. غيكون اول واحد غادي يلاحظ غيلاحظ بان كاين واحد العلاقه ما بين هذوك لي ميتو بريسيو اللي تيجيو بزاف وما بين لي بري اللي تيتزادوا. كولبير اللي كان يعني وزير الماليه تقريبا ديال الملك لويس. Donc, les auteurs mercantilistes vont s'interroger sur la question de la richesse d'une nation. Donc, هاد الكتاب الميركانتيليستيين غادي يبداو يتساءلوا حول الثروة ديال الأمم، وشنا هما الثروة ديال واحد الأمة، كيفاش تتشكل، كيفاش تتوزع.
Pour eux, une nation doit, pour s'enrichir, accumuler une quantité importante de métaux précieux, or, argent, etc. Donc بالنسبة لهاد لي ميركانتيليست، بالنسبة ليهم وبالنسبة لواحد الأمة أو واحد الدولة باش تولي لاباس عليها وتولي غنية، خاصها تجمع وتكدس واحد الكمية مهمة من المعادن النفيسة بحال الذهب والفضة. Pour réaliser cet objectif, elle doit avoir une balance commerciale excédentaire. Donc هاد الأمة أو هاد الدولة باش تحقق هاد الهدف ديال أن يكون عندها واحد الكمية كبيرة ديال المعادن النفيسة، خاص تكون عندها واحد الميزان تجاري اللي فيه فائض، يعني أنها تكون كتصدر للعالم الخارجي أكثر من كتستورد، وبالتالي هي مني تتصدر تتبيع مقابل الذهب والفضة، يعني هي مني تتصدر تتاخد ذهب وفضة، ومني تستورد تتخرج ذهب وفضة، وبالتالي مني تتصدر أكثر من كتستورد يعني غادا تدخل ذهب وفضة أكثر من غتخرج. Donc pour réaliser, donc هنا ces exportations doivent ainsi excéder ces importations. donc كما قلنا الصادرات داك السلعة اللي تتبيع هي الدول الأخرى اللي تتصدر لهم أكثر من داك الشيء اللي تستورد اللي تشري. donc autrement dit, une nation doit toujours vendre plus à l'étranger que ce qu'elle n'achète. donc بطريقة أخرى واحد الأمة ولا واحد الدولة خاصها دائما تبيع لبرا أكثر من تشري من برا. donc d'un autre côté, les mercantilistes sont pour un État fort qui intervient dans l'économie pour protéger les produits nationaux contre la concurrence des produits étrangers. donc هاد les mercantilistes هما كيأيدوا أن خصها تكون الدولة قوية ودولة اللي كتدخل في الاقتصاد، اللي تتدخل في الاقتصاد باش كتحمي المنتجات الوطنية من المنافسة ديال الدول. يعني كندخل في الاقتصاد، يعني أي مثلا شي سلعة غادا تجي من برا تنفرض عليها واحد الضريبة، ما تنخليهاش تدخل بسهولة، باش أنني كنشجع أن المنتوج الوطني هو اللي تيتستهلك وتيتباع وتيتصدر، وكنحمي الاقتصاد ديالي من المنافسة الخارجية. دونك هذه نقطة مهمة، أن لي ميركانتيليست كيقول لك بأن الدولة ولا ليطا خاصها تدخل في الاقتصاد، على العكس ديال كما غنشوفوا لي فيزيوقراط ولي ليبيرو. Les auteurs mercantilistes peuvent être classés en 3 groupes. donc الكتاب الميركانتيليستيين كنرتبوهم على حسب 3 المجموعات. كاين لو ميركانتيليزم اسبانيول، وكاين لو ميركانتيليزم فرونسي، وكاين لو ميركانتيليزم انجلي. غنشوفوا كل واحد. Le mercantilisme espagnol, la préoccupation principale était d'encourager l'arrivée de l'or et de l'argent vers l'Amérique, vers l'Espagne, et surtout d'empêcher ces métaux précieux de sortir à l'extérieur des frontières du pays. donc بالنسبة لهاد لي ميركانتيليست اسبانيول، الاهتمام والشغل الشاغل ديالهم الأساسي هما أنهم تيشجعوا على أننا نجيبوا الذهب ونجيبوا الفضة من أمريكا لإسبانيا، وخصنا نخليو هاد الذهب وهاد الفضة ما نخليوش يخرج، ياك ما نخليوش هادشي يفوت الحدود ديال الدولة. ولكن غادي يديروا واحد الخطأ تاريخي، الشيء اللي غيخلي أن فرنسا وإنجلترا وألمانيا وهولندا غادي يتفوقوا عليها، هما أنهم كانوا كيجيبوا الذهب والفضة باش كيشريو داكشي اللي بغاو، ولكن ما طوروش من الصناعة ديالهم، من التجارة ديالهم، ياك. وبالتالي هذاك الذهب اللي جمعوه واعتمدوا غير على المستعمرات خسروه، ما حافظوش عليه. هذه غير entre parenthèses. Le mercantilisme français, il vise à enrichir l'État par le biais du développement industriel. donc le mercantilisme français تقول لك الدولة خصها دير لاباس من خلال أنني غنطور الصناعة، غنركز على الصناعة. donc l'État doit donc favoriser l'industrie nationale en la protégeant contre la concurrence des produits fabriqués à l'étranger. donc هنا الدولة خصها تشجع الصناعة الوطنية وكتحميها من المنافسة ديال المنتجات البرانية. donc أنا كنصاوب الطوموبيلات وما غنخليش الطوموبيلات البرا يجيو ينافسوني في السوق ديالي، كنحمي الاقتصاد ديالي. mais également en construisant des infrastructures
comme les routes et les ports qui peuvent faciliter l'exportation des produits nationaux. دونك هي كتشجع على الصناعة ماشي غير انها تتحمي راسها من لي برودوي اترونجي، ولكن ايضا كتشجع على الصناعة والانتاج والتصدير من خلال انها تتصوب البنية التحتية، كتصوب السكك الحديدية، تتصوب الطرق، القناطر ياك، وتتصوب الميناءات باش انها كتسهل عملية التصدير ديال المنتوج الوطني. هذا لو ميركانتيليزم فرونسي. Le mercantilisme anglais va se baser sur l'enrichissement des nations par le commerce en général et le commerce maritime en particulier. Donc le mercantilisme anglais غيعتمد يعني باش غيقول لك الثراء والثروة والغنى ديال واحد الأمم من خلال التجارة. الانجليزة كيامنوا بالكوميرس، بالتجارة بشكل عام وبالتجارة البحرية بشكل خاص. وطبعا انجلترا كان عندها مستعمرات في العالم بزاف، وكان عندها واحد الاسطول بحري قوي، وكانت اي بلاصه كتستعمرها كتبدا كدير معاها مبادلات تجاريه. Donc toutefois, le mercantilisme anglais va se distinguer progressivement du mercantilisme français et espagnol en défendant l'idée d'un État moins fort et moins interventionniste. Il va ouvrir la voie ainsi à la vision libérale des physiocrates. Donc هنا واخا les Anglais كانوا تيتهموا mercantilisme، ولكن هما الميركانتيليزم انجلي غادي يبدا يختلف بشويه على الميركانتيليزم فرونسي واسبانيول، حيث انه بدا كيدافع على واحد الفكره ديال ان الدوله ما خاصهاش تدخل بزاف وتخشي راسها بزاف في الاقتصاد، ما خاصهاش تدخل في الايكونومي، وهذا الشيء غادي يفتح باب لواحد النظره حره، نظره ليبراليه اللي غادا تجي من بعد، اللي هما لي فيزيوقراط اللي غايقول لك بان لي برودوي ولا لي بيرسون ولا لو كابيتال خاصهم يبقاو كيسيركيليو بشكل حر وبشكل طبيعي بدون تدخل الدوله. دونك فيديو الماجي ان شاء الله غنشوفوا هاد لي فيزيوقراط. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. تابوناو لاشين، بارطاجيو مع لي زامي ديالكم. بالتوفيق والى اللقاء.